السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير، ان شاء الله يكون كامل المورال تاعكم طالع وانتم تشوفوا فيا. راني وليت لكم اليوم بفيديو جديده وبافكار جدد، ان شاء الله يا ربي تعجبكم لا فيديو. وإلا عجبتكم ما تنساوش تبارطاجوا مع اصحابكم وحبابكم، ما تنساوش ديروا لي لايك وتخلوا لي كومونتير وتقعدوا معايا جيسكا لا فان دو لا فيديو. الوغ انا مريضه شويه، سي بور سا راني عيانه، راكم تشوفوا فيه كيش راني عاد بقشي، مازال ما بدلت قشي. هذا من دخلت للدار حطيت غير صوالح سترتهم باش نوريهم لكم قبل ما نجورونج تو. Voilà, j'ai fait une prise de sang. En tout cas, غادي نفوتوا لا كوزين نوريكم شاشيت من كارفور، ومن بعد نجيو هنا للصالون نوريكم شاشيت من اكسيون، باسكو سي فري اشاك فوا نفوت الكارفور نشري يكون خصني تقضيه نفوت الاكسيون باسكو سي جوست اون فاز. فوالا نمشيو نشوف. الوغ راني استفدت كامل الصباح جيت كوم دابيتود. غادي نوريكم جي عشتي هاد البسكوي يموت عليها ولدي، حتى انا كنت نبغيها بزاف، واحد الوقت كنت ناكلها بزاف ومن بعد نقصت منها. سي فري ملي نقصت منها ما وليش نتوحشها، بصح واحد الوقت كنت ناكلها بزاف وكنت نتوحشها بزاف. شريت هذه تانيك. يكون في بالكم بلي ما نمدلوش البسكوي تو لي جور. j'ai acheté des brioches comme تعرفوهم كيما دائما. شريت لا شابلور، شريت sauce samouraï ou je sais pas comment ça se prononce. En tout cas c'est la première fois نشري هاد لا صوص. كليتها الخطره اللي فاتت كي شريت كباب جو كرو، جو ما رابيل با. داروا لي هذوك لي بتي ساشي ودقتها وعجبتني. شريت ريزان. j'ai acheté هادو لي تارتين هكا كروستيانت بالسيزام والنخاله وكاع، ايبر بون وتانيك صحيين. شريت جو لولادي جو بوم. شريت كافي، توجور نشري كافي نورمال ونشري كافي نوازيت. لي لانجات هادو لي لانجات باش القش ما يتلونش، ما يتخلطوش لي كولور. شريت 3 باسكو كانوا 2 اشتي لو 3 اوفر جو كرو. لي لانجات تاع البلون. شريت هذا دي بوشور باش نديره للدوش. شريت هذا صابون مارسيل باش ندير سورتو القش الابيض، نبغي ندير هذا مع هذا ديتاشون ديزانفيكتون. هذا دائما عندي، دائما نشريه دائما سورتو القش تاع الدراري، راكم عارفين في ليكول ولا كريش وكاع. ديت تانيك هذا ليونور دائما نشريه، سي فيديل. j'ai acheté 2 دي تاع تواليت. ديت ميكسا هذه الخطره اللي فاتت كان عندي واحد لي شانتيون صغير ودرته وجي مي بلوس كو يورياج اللي نديره اكطوالمون لولادي. هذا كولد كريم، وي سي سا. j'arrive même pas à lire, je suis tellement fatiguée. alors هذا سيته هي تري كي نقولوا ريش هكا ثقيل جاي، ان توكا فهمتوني. ديت دونتيفريس لولدي وبروس دون عجبتني. فوالا. وديت هذا ميسلي، سي لا بروميير فوا تاني كنديه مي ابارامون اي تري بيان. هذا ندير 2-3 كويير في الياغورت تاع ولدي صباح باش ياكله. جي بري دي لانجات توجور ندي هادو ميكسا بيبي هادو تاني توجور. voilà, j'ai pris tanique des pommes et des oranges. Voilà, c'est tout. J'en ai pour 115 €. نتقول القش خصني نطبق كامل هذا القش وننشر اللي راه في لا ماشينه لافي. راه عندي تانيك ما تامنوش، راكم عارفين عنهم ولاد صغار توجور القش. قلت لكم بلي البارح خملت لا كويزين اللي تبعني في لي ريزو سوسيو، في انستغرام وفي فيسبوك. قلت لكم بلي راني نخمل في لا كويزين الرمضان ان شاء الله لحيانا ربي. قصت شحال من حاجه، شحال من بورت مونجي، شحال من بواطه، شحال من حاجه. دوكو اليوم مشيت الاكسيون شريت هاد لو سيت كيما هكا، فيه شحال من بواط. فيه وحده كبيره وحده صغيره عليها وزوج موين وحده صغيره كامل كيما هكا. شريتهم انا ما عنديش بزاف صوالح، دوكو قلت هادو جو كرو سي سوفيزون. مي ابري الا قد خصني نعاود نولي نشري. ديت هادي باسكو لا بلانش اللي راني نقط عليها اكطوالمون صاي غادي نقيسها باسكو ضربت لي في الراس. ديت هادي تاع زداج اللي عجبتني تاع زداج. ديت مقص باسكو تاعي مات صاي. ديت شاليمو باسكو نموت على كريم برولي ونبغي نبريباريها وحدي في الدار. دوكو ديت هذا باش نديرها. الخطره اللي فات راني وريت لكم اللي ديت هادو لي بو كان خاصني زوج، ديت زوج باش نكمل سيرفيس.
زدت ديت كافي من تاع اكسيون قلت نتيستيها باسكو سي لا بروميير فوا نديها سي فري قلت نشوف الا بنينه ولا لا باسكو سي مو شير هاد الحلوى لي باستي هكا تاع الحارين سون سكر اللي عجبوني فيهم نديرهم في لا فواتور على الخضره ندير وحده في فمي ديت كيت كات كيما هكا دي زناناس لولدي وديت له هادي يبغيها سي فري دو طون زون طون نعطيه شويه جايين مالحين دي بتي بسكوي هكا مالحين خطره على خطره نعطيه شويه ماشي دائما بغيت نهضر لكم على هادي لا بونج ماجيك مي فريمون ماجيك لي في اللي عندها الدراري صغار تفهمني الكراسه تاع الصالون راكم تشوفوا الكراسه عندي بويضين تاع بلاستيك سي فري مي سي ديفيسيل باسكو جايين حرشين سي ديفيسيل ا نيتويي ولدي لا شرب صباح قهوه لي وشوكولا ولا عطيته بسكوي وشوكولا ولا اون توكا صباح بارتو و سي ديفيسيل ميم بالحبيله تاع الماعن هذيك وما يطيروش هادو اقسم بالله تشمخي بالماء وتفوتي كل شيء يمشي في ضربه سي انكرويابل سيوها كل شيء تتبشر في كل شيء جوغ الحيط لا بلانت مانيش عارفه تاع الضو كل شيء مي فريمون كل شيء بارتو سيوها وردوا لي الخبر فريمون انا نهار اللي سيتها ما امنتش بصح مي فريمون سيوها خصكم تسيوها باش تعرفوا واش راني نهضر الخطا اللي فات شيت جا نيتوايون من عند كيلز بالك راني وريتها لكم بصح فيه دي بتي غران هكا بصح جاني تري مانيش جاني اغريسيف بور tous les jours impossible نشف لي وجهي peut-être 2 fois par semaine c'est au max mais tous les jours vraiment نشف لي وجهي du coup ديت هذا نيفيا aqua sensation vraiment pour hydratation كاع جاي دو nettoyant doux pour la peau sèche spécialement ديتها قلت je le teste c'est la première fois شديت تانيك ديت هذا شوفوا شحال شابين جايين ايفي دونتيل النهار اللي نديرهم نتصور بهم وندير نبارطاجي معاكم لا فوتو ونبارطاجي معاكم même mon opinion si vraiment ils sont bien ou pas cher du tout voilà c'est voilà pour hydrater en tout cas on va voir ديت هذا تانيك اللي غادي نحلاه نوريه لكم وراه مقص جديد انا مي امبوسيبل غادي نقطعه شحال خشن تاع هذيك تاع القريب تاع بالمقاس وكاع امبوسيبل جون لي ترو بريسي اي voilà en fait c'est un pack de 5 masques 5 masques عجبتني la boîte c'est bien fait par rapport à Action par rapport au produit Action c'était 5 € je crois les 5 voilà c'est 4 € je crois c'est comme un livre comme tu fais voilà كيما هكا وتفوتي وتزيدي كيما هكا 5 en tout cas نسيهم كامل نرد لكم خبر انا بيان سور غادي نحيهم منهم ما عادش نشد كاع لا بواط هادو اللي ديتهم وشديت ثاني وديت هذا لولدي بيرات ان توكا انا تو لي ويكاند نشري له حاجه توت لي سمان نشري له حاجه بغات صغيره سيتي با شير دو تو مي نشري له حاجه للويكاند باسكو الويكاند راكم عارفين يبقوا في الدار وهادي نهار اللي ما يخرجوش تكون النوله نعطيه هذه باش يلعب حاجه جديده يلها معاها شويه voilà c'est tout ce que j'ai acheté et je crois j'ai payé la totalité 33,50 voilà tout ça c'était pas cher vraiment Action vraiment les prix des prix vraiment doux هذا مكان انا غادي je dois ranger tout ça et j'ai pris aussi des couches من à Carrefour des couches et du papier hygiénique et de l'eau c'est pas intéressant en tout cas je range tout ça ونولي معكم باش نشوفوا واش نديروا الحشا في رحبه ان شاء الله je vous dis لكم j'ai acheté ça que j'ai oublié تانيك هاد لا باليت اللي كتلوني لي كولور تاعها شابين بزاف مانيش عارفه الا غادي يبانوا لكم مي عندكم كيفاش راهي انا ما حليتهاش باسكو جي في كونفيونس بصح راهي كامل مكسره 3 فار مكسرين مفتين ما تبلحش بيان لا بواط باسكو كانت مسكوتشيه كي قلحت لها سكوتش ما تبلحش بيان du coup j'ai gardé le ticket de caisse je me suis dit je vais tenter ma chance la prochaine fois كي نروح عندهم مانيش عارفه الا غادي يقبلوا يردوا لي ولا لا الوغ لي في راني وجدت كامل الصوالح اللي نسحقهم في لاغوسه تاع اليوم باش نربح شويه الوقت غادي نديروا كلامار فارسي غوسيت بنينه جربوها على حسابي وما تنساش الا جربتوها تصوروا تخلوا لي فوتو في لي كومونتير
غادي نفوتوا نشوفوا لي ريسيت، نشوفوا لا ريسيت في رحبه ان شاء الله. راني هنا قدبت الكلامار تاعي، قشرته نقيته غسلته بيان وخليته يكثر. لي تيست تاع الكلامار ثاني باغي غسلتهم نقيتهم بيان وقطعتهم اون بوتي مورسو كيما راكم تشوفوا باش نيتيليزيهم في لا فارس. نسحقوا بيوري طوماط. انا كي كنت في لاجيري كنت نيتيليزي لي بريك تاع جامبو يجوا بنان بها ثاني. نسحقوا كوردون بوافغ سل وحبه تاع طوماط غابي. وهنا في لا فارس شدرت لا فارس درت فيون داشي سا ديبون نتوما ولا كونتيتي تاع الكلامار اللي عندكم باش تعمروه ولا شحال تكونوا في الدار سا ديبون. المهم انا درت فيون داشي، درت ملح حرور قزبره معدنوس. وهنا درت اون كويير تاع غي توجور لو غي لي في اللي يديروه في لي بريباراسيون هكا باش تعمروا بهم في لي فارس. توجور ديروا لو غي اللي تلصق لو غي تاع الريزوتو باش لا فارس تكدب روحها. وهنا شدرت هنا كدبت حبه تاع طوماط، حبه تاع بصله وسنه تاع ثوم، قطعتهم اون بوتي مورسو راهم هنا. ودرت اون كويير تاع زيت. فوالا ما تنساوش لي طوماط تخووها تعصروها بيان من الماء، ما خصش يكون فيها الماء. هذه هي غادي نعجن كامل هاد الصوالح في رحبه وغادي نعمر بهم اللي بيان سور غادي نزيد عليهم هذا غادي نزيدها على لا فارس وغادي نعجنها بيان ونعمر بهم الكلامار ونعاود نولي معكم باش نشوفوا لو ريست تاع لا ريسيت. انا بعد ما عمرتهم بلحتهم بلي كوردون كيما راكم تشوفوا درتهم هنا، درت معاهم 4 كويير تاع زيت وخليتهم يتقلاو بيان. ما تقولوش راهم نحرقوا لا باسكو اون فوا ديروا لاصوص ما يبقاوش كيما راهم. ان توكا مادامهم يتحمروا بيان راهم يجيو بنان بليس. فوالا قليتهم كيما هكا سي بون دروك راهم تقلاو بيان. دوكا اش غادي ندير؟ غادي ندير لا طوماط تاعي، حبه تاع الطوماط تاعي اللي ربيتها اللي درت معاها شويه ملح وشويه حرور وغادي نزيدها عليها. فوالا غادي ندير هنا غير واحد 2 كويير تاع ما هذيك باش فوالا غادي نخلي هاد لا طوماط شويه برك تتقلى مع هاد البواسون تاعنا. ومن بعد نزيد عليها نص هاد لابواط ونبلع عليها ونقص عليها النار ونخليها افو دو. خصها طيب فريمون افو دو. ما تخافوش تقولوا بلي غادي تشد لي طياب ولا فريمون تجي طيب وتجي بزاف بنينه. سينو غادي ندير معاهم انا دي فريت. لي فريت غادي نعطيكم واحد لاستيوس تاع هاجر اختي، الا فتي منها ندير لك بيزو. هاجر اختي انا بور موا elle fait les meilleures frites في لو موند كاع. كي كنت صغيره وكنت نمرض كانت تلعبها زعما باسكو لي بلوز اجي كو موا، كانت تلعبها لا مامون تقول لي شندير لك ولا ندير لي غير فريت. دي فوا كنت نلعبها بالعاني مريضه باش دير لي فريت. لي فريت تاعها بنان بزاف. اون توكا هي تقطعهم هكا غلاط شويه، ما ديرهمش ركاع كيما نديرهم انايا، قطعهم على حسابها شويه وتشللهم بيان كيما راكم تشوفوا حتى يولي الماء صافي باسكو البطاطا تلقى النشا راكم عارفين. دوكو تشلوها وتعاودوا بليزيور فوا ومن بعد تخلوها في الماء وتزيدوا عليها اون كويير تاع فينيغر تاع خل نورمال اللي عندكم تاع سلاطه. انا ما عنديش دوكو غادي ندير هذا فينيغر دو سيدر، غادي ندير اون كويير ونخليها هي من بعد تشدير، من بعد تصفيها ودير لها الملح وتقليها وتخليها بيضه ومن بعد تقلعها ديرها في البابي هذاك باش ابسوربي الزيت. وكي يقرب العشاء ولا الفطور تعاود تفوتها في الزيت غالي جوغ تجي كروستيانت تجي بزاف بنينه. ان توكا انا ما نقليش، انا المقله انتردي بور موا. انا غادي نخليهم دركا في الماء وكي يقرب العشاء غادي نصفيهم نزيد لهم شويه ملح 2 كويير تاع الزيت ونديرهم في البلا وندخلهم الفور تو سامبلومون. فوالا دوكا غادي نزيد عليهم 1 كويير تاع سيدر. هذا نشريه لي فيه باش ندير به واحد الماسك لوجهي بزاف شباب. الا خصكم الا بغيتو كاش من نهار نبارطاجيه معاكم ولا كي ندوش كي نكمل الدوش ندير بوشون في الماء ونشلل به شعري بور فريمون بور لا بريير. بالخوف نوريكم لي بواط اللي شريتهم البارح من اكسيون، عجبوني نون سولمون راكم تشوفوا فيهم جايين ترونسبارون، تشوفوا شكل الداخل سي فريمون براتيك. واللي عجبتني فيهم سي كو ils sont superposés عندكم جوغ تحطي اون بواط على اون بواط تلصق دوكو سي فريمون براتيك عجبوني. ان توكا انا غادي نروح نزيد واحده اخرى باش نحي كامل لي كارطون لقيتهم عليا. وهادو 2 بقالات اللي See
لا ميم فيديو لا جورني تاع البارح اللي درنا فيها المشتريات لا جورني تاع اليوم اللي طيبنا فيها الكلامار فارسي واللي درنا فيها الميناج في رحبه. بون الميناج لي في على بالي بلي كامل الناس تعرف دير الميناج، انا جوست درت لكم هذيك لا بتيت بارتي جوست بور لا موتيفاسيون باسكو ميم موا سا ماريف دي جورني اللي نكون عيانه فنيانه ما نكون قاده ندير والو، ندير فيديو في يوتيوب اي هاب نوض نلبس طابليه ندخل الكوزينه نطيب ندير الميناج تاعي نورمال. فوالا سيتي تو بور سيت فيديو، ان شاء الله يا ربي تعجبكم، وإلا عجبتكم ما تنساوش ديروا لي جيم، ما تنساوش تبارطاجوا مع احبابكم وصحابكم، وإلا طيبتوا الكلامار فارسي ما تنساوش تصوروا تدوا دي فوتو وديروهم وتاغوني في انستغرام وتخلوا لي دي كومونتير، انا نقول لكم خليت لكم الخير.